الميدان خالي، عوف الميدان. السالف سالفة ومعنونه بعنوان، او ما جامل بحكي احكيها بالوجدان. هلا بكل من قصدنا اليوم، وهلا بكل مشرفة وشرف الميدان. أسالف سالفة لا تظن منها ودون، أو ثلاث أنعام منك يا بزر سعدون. أسالف سالفة والموت فيسمعون، ثلاث أنعام منكم يا بزر سعدون، ذولا على الباطل دوم ما يرضون. توصل اخوك احمد بن يوسف، الله يسلمك. ما وصاني لكن ترجع ما وصاني لكن رايد احكيها، ولابو سجاد اسولف وافتخر بيه. تسلم يا بعد خالك. خال انت حزام ظهر من يصير الضيج، وحق بالحرب باقوا تراكيه. اليوم خابرني وليد وقلت له ابشر يا العجيز، وقال ناظم شنها تحكي؟ حج وقلت له ابشر بالجديد، هذا ابو عبيس يربات الكلافه، هذا يا حساب بعيد. تسلم يا قوم عزيزي. وانت يا خال ارد مدحك وماك بيها اشكال، يا يدك حسين اللي عنده خوش افعال، يا طير البرار الموكر على جبال، خال مثلك صنقر وانا الشيم بيه. يا خالو تستاهل الهوس، تستاهل الهوس. وظهر محار اشوفك طرفك يقص ليش، اطب داخلك والقاك نعم الريش، محير معدنك تشبه اطباع البيش، احذر من بطون الجايعه وتعيش، لقيتك طين مبنى وسلحيتك شيش، علي تريد تعلى تصير قائد جيش، الطين بعمرك ما تتطاول وانت اللي يرخيك النقاط. الله يعزك، الله يحفظك. وبصف سوق النوايب بسطيت هموم. ما نخلي هذا البعدين، لا خلينا نسولف فيه. وعلي الان عندي سوالف ارد احكي. هاي وبصف سوق النوايب بسطيت هموم، او شلت حمل اللي يطيحش ما ثقل وزنه، والتف على لدي العوز لفت خيط بس نتشلت لك وجفوفنا رزنه. وبصف سوق النوايب بسطيت هموم، شلت حمل اللي يطيحش ما ثقل وزنه، والتف على لدي العوز لفت خيط بس نتشلت لك وجفوفنا رزنه، وعلى ريح الوقت وتعاندت وياه، ورجع ريح الوقت مندوم ما هزنه، وهسه بخير بشرك يا تريد نطيح، وبعد عرقة قصص نظامها بخزنه، البيضة شلون السودة تغلبك وانت الله موصين عليك. معنونه بعنوان الحق بنص هذولا دوم ما ينهان، طاهر يا ابن طعمه، طاهر يا ابن طعمه حكيه بالوجدان. نعم بس المصور مقصر. خال العليا مو حكي حتى احنا نحكيها. يعرف المصور ما لك علاقة. خال العليا مو حكي. هاي الهوسه، هاي لسان حج وليد والعيسى كلهم. نعم العليا مو حكي، خال حتى احنا نحكيها. ابن طعمه ولا بالسوق تاجت حتى نشريها من يدك لابوك الشيخ حاوي. نعم نعم. من علي حاويها. يا مغياس الحكي والحكي ما نغيسه، ويا برنا وقصير الطاير الجيسه، اهل ما والثجيل وكف من العيسه. منك ما عليك زود. اجل البحث. الله يعزك ويحفظك اخوالك. يا مغياس الحكي والحكي ما نغيسه، ويا برنا وقصير الطاير الجيسه، يا ما والثجيل وكف من العيسه. او ذول اسلام العوزيات، او ذول اسلام العوزيات بشرب اسلام الملعب، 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 وجدان عباس لو خالك صادق الليله هناه والله شاحنك ميثاق. عمت عيني والله، عمت عيني والله، حكيت البخت. حج وليد سالم سالفه ما صحيح، ومعنونه بعنوان عباس لو خالك عجيد القوم حاضر شاحنه ميثاق. الله صحيح يا ابوي. الله يسلمك، الله يسلمك خادم. هاي الهوسه مطلوبه من عندي كلش مهمه من ابو عباس. الله يسلمك. اسولف سالفه واحكيها بالوجدان. عبوس لو خالك عجيد القوم صادق الليله حاضر شاحنه الميدان، الحط بصف خوالك دم ما ينهان. ها وخالك لو موجود، ها وخالك لو موجود شي مكان الملعب، خالك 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 لو موجود شي مكان الملعب. هذول اهل الهلا والما حكوا ويهي، هذول اهل الهلا والما حكوا ويهي، نشامه بينطق هنيك حلول العين. هذول اهل الهلا والما حكوا ويهي، نشامه بينطق هنيك حلول العين. ترى مقصد كلام اليوم لابن ديان. هو بيوم تشيت ما وقف، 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 شيمت العيسى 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 بيوم تشيت ما وقف، شيمت العيسى. نعرف صدورها ونعرف اسلام القوم، ونعرف الطرف شقها ويا فيها علوم. اسمع عيدها غالي، عيدها. نعرف صدورها ونعرف اذناب القوم، ونعرف الطرف شقها ويا فيها علوم، وابن العيسى صنقر ما تضم غيوم. اهلا يا مشيم خالك، اهلا مشيم خالك، اهلا يا مشيم خالك، اهلا يا مشيم خالك، علمك ما ضم، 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 علمك ما ضم، اهلا يا مشيم خالك، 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 علمك ما ضم. شط الميت احنا اليوم متعنين يم اهل التفق، لا دردمن صوبين، ترى ذولا بشامه ويكحلون العين، ترى ذولا انت من ثقال الملعب، انت من ثقال الملعب.